السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أيامكم بالخير. عيد سعيد علينا وعليكم، وإن شاء الله جميع المسلمين بألف خير. أخواني الأعزاء، أخواتي العزيزات، اليوم عندنا موضوع جديد من إنها بسمة فالحياة بسمة. اليوم موضوعنا راح يكون عن الأصدقاء. أصدقائنا موجودين ويانا من الصغر. طبعا الكل عنده أصدقاء. أي شخص عنده أصدقاء من هو خلينا نقول بالحضانة يكبر، يكون بالابتدائية يزيدون عدد أصدقائه لحد ما يوصل المراحل الجامعية والمراحل الوظيفية وهو أصدقائه في حالة ازدياد. لكن يا هل ترى هل أصدقائنا هل هم فعلا أصدقاء أو مجرد اسم؟ لازم نعرف من هو الصديق الحقيقي. الصديق يجب أن تتوفر به صفات معينة. أول صفة، هل صديقك يخونك من أجل المال؟ هل صديقك مستعد ينصحك؟ هل صديقك عنده مصلحة وياك؟ كيف هو الصديق؟ يجب أن نختار أصدقائنا بحكمة، يعني هم كلهم يشاركونا في الحياة، يشاركونا في المستقبل، كلهم جزء من حياتنا، جزء من مجتمعنا. يجب أن نختار الأصدقاء بأمثل طريقة ممكنة. الكل عنده أصدقاء، الكل يتعرض لمشاكل. هل صديقك ينصحك في وقت المشكلة؟ هل يعطيك الاختيار الصحيح؟ طيب، إذا أنت على خطأ هل راح ينبهك على خطأك؟ هل مستعد أنه يخسر صداقته وياك لأجل أنه تصحح الخطأ؟ الصديق يجب أنه يكون مستعد لتعريض صداقته معك للخطأ. يجب أن يكون مستعد للتضحية، مو لازم أنه يكون كل شيء جاهز. يعني يكون مستعد أنه يخسرك من أجلك. إذا أنت كنت ما منك فائدة لا سمح الله ومو راضي تتعدل، بهذه الحال يجب أن يكون مستعد لتركك عسى أن تحس على ذنبك. في نفس الوقت يجب أن تكون أنت هذا الصديق. يجب أن تترك صديقك إذا كان سيء، إذا ما فرق معه النصيحة. يجب أن تصحح خطأك من خلال صديقك، من خلال نصحه لك. وفي أحد الأحاديث النبوية للرسول عليه الصلاة والسلام قال: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وذكر من بينهم رجلان تحابا في الله فاجتمعا عليه وتفرقا عليه. هذان الاثنان هم أنت صديقك، اجتمعوا على حب الله وتفرقوا على حب الله. فإنما دين النصيحة، والصديق يجب أن يكون مهتم لأمرك جدا. أيضا بنفس الوقت لما تكون أنت مظلوم، يجب أن يساعدك، ينصرك. لما تكون ظالم يقول لك أوقف، ما يصير تستمر على ظلمك، يجب أن تصحى، أذكر وراك حساب. هذه أشياء لازم يقولها الصديق لك. أنت ما تحتاج أنه يجيك شيخ معمم ملتحي يقول لك أنت على خطأ، أنت ليش ما تصلي، أنت كذا وكذا. المفروض أقرب الناس هو اللي ينبهك عليها قبل ما يجيك الغريب. لازم يقول لك عليها صديقك أقرب الناس لك. أنت لا تنتظر الصديق الجيد أن يجيك. قبل ما تنتظر الصديق الجيد أن يجيك كن أنت صديق جيد. هل أنت صديق جيد لأصدقائك؟ لو مجرد أنه تروح عنده تقضي وقتك، تشغل ألعاب، تقعد تلعب معه بالساعات، وترجع للبيت تنسى الموضوع، ثاني يوم تروح تلعب معه من جديد، هل هذا صديقك؟ لو عندك مواضيع مهمة تحكيها وياه.
أصدقائنا هم حياتنا، هم بسمتنا، يجب أن نزرع البسمة فيهم. كن صديق جيد لصديقك. يا هل ترى صديقك تقضي وقت فراغه معه؟ هل هو يقضي وقت فراغه معك؟ طيب إذا واحد عنده مشكلة، هل راح يتفرغ من أجلك؟ إذا كان فقط يقضي وقت فراغه معك، هذا مو صديق، هذا مجرد شخص يعتبرك أنت تسلية له. وإذا أنت تقضي وقت فراغك معه فهذا مجرد تسلية. لكن إذا عندك مشكلة أو هو عنده مشكلة، هل تتفرغون لأجل صديقك؟ عندك مشكلة، عندك شغلة، تأجل وقتها حتى تتكلم ويا صديقك، تفاتحه بالموضوع، تبلغه أنه عندك مشكلة لازم تعدلها، لازم تصلح هذا الحال؟ إذا كان نعم، فهذا هو الصديق. الصديق هو اللي يساعدك لتخطي أزمات الحياة. الصديق هو اللي يأتمنك أسراره وتأتمنه أسرارك. أكثر شخص موثوق بالكون يجب أن يكون صديقك. طبعا أتكلم من ناحية البشر، ما أتكلم عن الأنبياء والمرسلين وحتى رب العالمين. أنا أتكلم عن البشر اللي في مجتمعنا. يجب أن يكون صديقك هو أأمن الناس لأسرارك. أسراره هو له حق أنه يبوح بها لك، يبوح بها لباقي الأصدقاء، لكن مو من حقه أنه يبوح بأسرارك. هل صديقك يبوح بأسرارك؟ لو يكتمها. هذا هو الصديق. هذا الصديق اللي يجب أن نبحث عنه. هذا الصديق اللي يجب أن نكونه لأصدقائنا. يجب أن نكون أصدقاء جيدين، حتى أصدقائنا لما يكون من عندنا الصداقة الجيدة هم بدورهم يكونون أصدقاء جيدين لنا. لا تنتظر صديقك يكون جيد من أجلك، وإنما أنت بادر. غير حياتك وغير العالم من حولك. كن صديق جيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.